وهو ركن اساسي من اركان المنتخب العراقي هسه بالحاضر وبالمستقبل ان شاء الله. وابو فتيان مشكورين. بالخدمه. مشكورين. بالخدمه. اول شيء اريد احكي ما وصل له، احنا كليتنا لعبنا كره قدم. انا اعطي مثل مو بي، اعطي مثل بكابتن علي. كابتن علي لاعب كومو ولاعب ان شاء الله هسه بهولندا وراح يروح ان شاء الله ينتقل. ما وصل هو هذا المكان اللي وصل له الا بالالتزام. طبعا انا اعرف، يعني اعرف شنو كابتن علي جاسم. كابتن علي جاسم انسان ملتزم، لا يسهر، لا يدور سوالف منا منا يطلع، تغذية محافظ. هسه لو تشوفون جسمه من مثلا ينزع ملابسه، ما شاء الله، الله يوفقه ويحفظه ان شاء الله. ملك ال six pack. اي، يعني هو محافظ على نفسه. شباب، صدقوني صدقوني، نبتعد عن اصدقاء السوء، نحافظ على نفسنا، نقلل خاصة السهر. السهر دمار اللاعب. يعني قلت لكم كابتن علي ما يوصل اذا ما ملتزم وهو بهذا العمر. ان شاء الله احنا كليتنا كعراقيين، احنا من نشوف لاعب محترف باوروبا والله العظيم نفرح نفرح، لان هو يرفع اسم العراق برا بالخارج. تدرون هسه الانفتاح اللي صار على اوروبا وعلى الدول مو بالهين. احنا هسه اللاعبين العراقيين علاوي فتح لهم طريق، يعني كابتن علي هسه فتح طريق يروحون يحترفون برا. كانوا قبل، يعني بذاك الزمن كنا قبل اللاعب العراقي ما حد يباوع عليه. والله صدقوني اذا اكو مواهب بالعالم، برازيل العرب انا اسميهم هم اللاعب العراقي، كثرة بالمواهب. يعني هسه انا اتمشى كابتن علي بهذا الشارع او بذاك، اذا اثنين يلعبون كره قدم اطلع من عندهم لاعبين يروحوا يلعبون منتخب والله العظيم بالمستقبل. فصدقوني التزموا، وانا اريد كلمة من كابتن علي لكم تفيدكم للمستقبل. شكرا. هذول الاطفال يستاهلون واحد يجيب، ان شاء الله يا رب يكون عندهم مستقبل حلو، بس اهم شيء يكون تلتزمون بالدراسه، ما تضوجون ابوكم وامكم، خوش؟ وتنامون من وقت، تاكلون زين، وتخلون دماغكم رب العالمين كبير، لان التوفيق ما يجي شيء بسهولة اذا ما ترضى رب العالمين وحده. عاشت ايدك. وفوق كل شيء لازم يعني تسمع كلام المدرب، شيء يقول لكم قولوا له صح، هو يكون ان شاء الله اب لكم اكيد. هذه يعني جيت هاي يعني الجيه، علاوي ابو رائد انا كلش احبه الصراحه. فدوى لعمرك. وانا تقريبا بعد اسبوع اروح لايطاليا. الله يوفقكم انتم يعني. الله يوفقك كابتن علي، الله يوفقك. اطفال مريضين، وان شاء الله يعني هاي الاكاديمية يعني مفيدة لكم وللقادمين المستقبل، وان شاء الله اشوفكم يعني لاعبين منتخب او انديه، بس اهم شيء الدراسة، الدراسة، تكون مهتم بالدراسة كره القدم، انت انسان تكون ناجح، وان شاء الله يا رب اشوفكم يعني مرات، وانا يعني اخ لكم صغير ان شاء الله. فدوى لعمرك حبيبي. يلا صفقة العلاوي، شنو هاي؟ إيه.